متابعينا الكرام، السلام عليكم. آخر الأخبار. طيلة الأسبوع كامل القاهرة عايشة تحت ضغط جزائري غير مسبوق، حيث حاول النظام الجزائري بكل الطرق يحضر حضور تبون في قمة شرم الشيخ اللي دعت لها مصر مع أمريكا باش يطلقوا المرحلة الجاية ديال عملية السلام في الشرق الأوسط، خصوصا بعد الهدنة اللي قربت بين إسرائيل وحماس. ولكن المفاجأة، مصر قالت للجزائر صراحة أن عندنا أسباب خاصة والحضور ديال تبون غير ممكن، واللي زاد طين بله هو أن القاهرة لمحت بأن القرار ماشي بيدها وحده، بل كاين تنسيق مباشر مع امريكا والامم المتحده، واللي داروا لائحه محدوده ديال القاده المسموح لهم بالحضور. السؤال اللي كيطرح نفسه هو ان واش امريكا اللي رضت تبون ولا مصر بغات تبعد الجزائر على الواجهه السياسيه العربيه؟ بعض المصادر الدبلوماسيه قالوا ان الجزائر دارت المستحيل باش تبين راسها داعما لفلسطين، ولكن مصر جاوبتها تقدروا انكم تبعتوا ممثل دبلوماسي اما الرئيس تبون ما يدخلش في اللائحه. ومع ذلك الجزائر ما بغاتش تسكت وبقات كتضغط على مصر، حتى اضطر السيسي مباشرة مع التليفون مع تبون باش يشرح ليه ان القائمة محددها الامريكيين ومصر غير كتستضيف لاغير. واش تبون ما فهمش الرسالة ولا باقي كيعاند باش يفرض وجوده في كل قمة كيف ما كان الثمن؟ والرئيس الجزائري مجيد تبون بنفسه قال انه هيعامل الناس اللي حضروا. اذا كنت تفكرتوا بان كانوا داروا ذوك الارث الافريقي اللي اش كيقولوا ليه معهد التجاره البينيه والمارسي، وما حضرش السيسي، ومن تما كيقولوا بانه صافي تبون ما يبقاش يحضر. ولكن في هذه اللحظه في هذه القمه شرم الشيخ بغى يحضر. الكلام هو ان بلاغ الرساله الجزائريه، بلاغ الرئاسه الجزائريه يحاول يغطي الاحراج وما جابش لا سيره الرفض ولا القمه، ودار واحد الخطاب ديال الاخوه والنضال العربي، كان الامور هذه. ولكن الحقيقه حسب مصادر مصريه ان تبون بقى مضايق بزاف، حتى انه كلف الوزير الاول ديالو باش يتصل بالحكم المصري من بعد في محاوله جديده باش يدخلوه في اللعبه. السؤال الكبير دابا، واش الجزائر فعلا ولات خارج الحسابات الكبرى في الشرق الاوسط؟ واش تبون طاح في الاجواء الدبلوماسيه بعد ما حتى مصر سدات عليه الباب؟